شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كلنا يحرص أن يكفر الله ذنوبه ومعاصيه، وقد وعد الله من تاب بقبول التوبة ومغفرة الذنوب، ولكن ثمة من الذنوب ما لا تكفره الصلاة ولا الصيام ولا الحج المبرور ولا حتى الشهادة في سبيل الله، وهي المظالم، حقوق عباد الله لا يكفرها إلا أن تعيد الحقوق إلى أصحابها. لا بد وأن تعيد الحق إلى صاحبه وأن تتحلل من ذوي الحقوق. يقول صلى الله عليه وسلم بعد أن أتم حجه وهو في يوم النحر بمنى، قال خطب في الناس وقال: أيها الناس، أي يوم هذا؟ أي بلد هذا؟ وأي شهر هذا؟ ألا وإن أموالكم وأعراضكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. حقوق العباد لا يكفرها إلا أن تؤدى إلى أصحابها. يقول صلى الله عليه وسلم: يغفر للشهيد عند أول قطرة من دمه كل ذنب إلا الدين. لماذا؟ لأن الدين متعلق بحقوق العباد، وحقوق العباد مبنية على المشاحة، وأما ما بينك وبين الله فإن الله قد سبقت رحمته غضبه، وما بينك وبين ربك مبني على المسامحة بإذنه سبحانه وتعالى. يقول صلى الله عليه وسلم: أتدرون من المفلس؟ قال الصحابة: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. قال صلى الله عليه وسلم: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام، ويأتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من سيئاتهم فطرحت عليه فطرح في النار. الظلم يا عبد الله شأنه عظيم وخطير جدا، قد حرم الله الظلم على نفسه وجعله بين العباد محرما، فلا تظالموا. يقول صلى الله عليه وسلم: لتؤدن الحقوق إلى أصحابها، أي لتؤدينها في الدنيا أو في الآخرة، ولا يقادن للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. فما بالك بك يا عبد الله وأنت عبد مكلف مدرك، جدير بك أن تتحلل من عباد الله مما ظلمتهم به ومما رميتهم به. أما والله إن الظلم شؤم، وما زال المسيء هو الظلوم، إلى ديان يوم الدين نمضي وعند الله تجتمع الخصوم. أسأل الله أن يغفر لنا ولكم وأن يلهمنا رشدنا، والحمد لله رب العالمين.